قال لي هذه عشت حقيقة حقيقة واقع واقع. فهمتني. يا الحسن حسن. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. خوتي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معايا أحمد زيتوني صاحب مشتلة صغيرة، بصح الله يبارك مستفة. واش تنقول لكم، شوفوا الله يبارك، شوف الخدمة، يعني إتقان في العمل. والشيء اللي عجبني، شوف هذه قال لي كلها غارسة روحك صاحبي. الله يبارك. نشوفوا هنا كما وريتكم في الاول، شوفوا معايا هذا الاتقان في العمل. شوف الله يبارك، هذه كلها انا ما نعرفش هاد التسميات هذو، ما نعرفش نسميهم، بصح دروك كل يخبركم السي احمد على هذا يعني كيفاش هذا يدير هذا الصوالح. السي احمد، سمينا هذه التسميات هذو هنا. هذه bougainvillée واسمها بالعربية الجهنمية ويعيطوا لها الغزيرة، نبتة متسلقة. هذه؟ نعم. هذه اللي تحت صبعينيش. ايه، شجرة متسلقة. الله يبارك. جميلة جدا. الله يبارك. وتصلح بامتياز في الصحراء. الله يبارك. وهذه نخله. وهذه نخلة واشنطونيا. الله يبارك. أنا مختص في واشنطونيا. الله يبارك. كما لاحظتم. الله يسلمك. السي احمد. راني كيما راكم تشوفوا فيه على الصورة، هذا هو السي احمد، بصح ماهوش مستعد على كل حال باش يبان يعني بكل شيء. المهم هو ما بغاش، قال لي ما تصورنيش، بصح راني صورته على هكا. هذا هو صورته باش تشوفوا، هذا هو الصورة تاعه. هذا هو السي احمد. هذه نخله انت غارسه. إيه، هذه نخلة انا ما نعرفش هذا الصوالح، وخبرني كيفاش راك تغرسهم، كيفاش تلقمهم، كيفاش شحال الشجرة، شحال تتطلب وقت، خدمتها ساهله واعره؟ شوية كان تعب، لابد الإنسان بعد التعب يتحصل على النتيجة. الله يبارك. أول شيء أنا مختص في واشنطن، درت التجربة، أنا التجربة الأولى في الجزائر. الله يبارك. مشتلة خاصة بالنخلة الواشنطونيا. الله يبارك. هذه ودرس عليها سحب؟ لا، ما درستش، بصح هذه تجربة. مذكرة تاع واحد صديق. الله يبارك. المذكرة طبقتها. تبارك الله، ونجحت فيها. لاباس كما راكم تشوفوا. هذه هي النخل. هذا النخل كل راك غاسل. نخل الزينة اسمه الواشنطونيا. الله يبارك، تبارك الله. هذا هو. عندي من العمر من عام إلى 5 سنوات. من اللي بديت هذا الله يبارك. لا لا لا، سن العمر تاع النخله. النخلة هذه. ايه. هذه نخلة تاع زينة. ايه، نقولوا تزيينيه، ماهيش تزيينية، ماهيش تزيينية، الله. تزيينية، إيه. الله يبارك. تندار في حدائق، تندار في حدائق وطرقات، في بساتين. في الفيلات، في الشركات. الله يبارك. الله يبارك، تبارك الله، ما شاء الله. كما راكم تشوفوا يعني بستان والاروع. الله يبارك، تبارك الله. هذه هي هذه الواشنطن. واشنطن، هذه عندها عامين. الله يبارك. شوف. رانا هنا دائما في ولاية تبسة، بالضبط وين؟ بسكرة، بس فوغالة فوغالة. وغالا، ولاية بسكرة. ما شاء الله، تبارك الله، تبارك الله. هذا النموذج. هذا هو نموذج تاع الواشنطن. الواشنطنية. الله يبارك، ما شاء الله. هذه هذا الشجرة. جناح للنباتات الزينة، للصباريات أو les cactus بالفرنسي، les cactus. بارك الله، ما شاء الله. كل هذا هذا غير هذه نباتات زينة، نباتات زينة. نباتات ليست زينة. بأشجار. الله يبارك، بارك الله، ما شاء الله. كما راكم تشوفوا معايا، ما شاء الله، بستان يعني الله يبارك، تحتاج شوية وسع. تحتاج إلى تدعيم. تدعيم يعني واعتناء. إلى نظرة. إلى اهتمام. بارك الله فيك. الله ان شاء الله، ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله ربي، ان شاء الله الله يفتح عليك ويفتح علينا.